السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في هذا الفيديو هذا جبت لكم ثلاثة ديال السيارات مستعملة بأثمنة مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1 رونو 19 مازوت، موديل 93 والديوانة 2001، 7 الخيل، الضريبة ديالها 700 درهم، طوموبيل نقية، الثمن ديالها 4 المليون ونص. المدينة في كتواجد مدينة أكادير. واللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها نخليها لكم في صندوق الوصف. السيارة رقم 2 فيات سينا مازوت، موديل 98، 7 الخيل، الضريبة ديالها 700 درهم، طوموبيل ديال الدراوش، الثمن ديالها 2,160,000 ريال. والمدينة في كتواجد مدينة كرسيف. واللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها لقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 هونداي توكسن مازوت، موديل 2010، الضريبة ديالها 1500 درهم، ضاربة 197,000 كيلومتر، طوموبيل عامرة وأوتوماتيك، الثمن ديالها 9 المليون ونص. مدينة في كتواجد مدينة تازة. واللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها لقاها في صندوق الوصف.